شيله عافية ولد عافية. اليوم هاي نسوان. لا، بس ثلاثة بالسيارة، بس ثلاثة. ما بيهم شيء. ما بيهم شيء، الحمد لله. شيلوه شيلوه. شيلوا شيل بديكم يا ولد. بس رجليه رجليه. ما منتبه السائق، ما منتبه. شوي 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 شوي، خابرت اسعاف شي؟ وين الحرس؟ اكو حد هنا؟ غريبة، ها قول. اكو خابرت اسعاف شي؟ خابرنا. انتوا يا لواء؟ من اللواء الخاص. الفوج الاول؟ الفوج الثاني، الفوج الثاني، وهذا الفوج الاول. خابرنا الاسعاف، هذا شوية وضعه مو تمام.